بسم الله، توكلت على الله، اللهم يسر امورنا يا رب. صالي موطار معكم موشي بايكر. هادي دابا 7:25 دقيقة. اش نقول لكم، الموطور غادي نودعو اليوم ان شاء الله. صافي هادي اخر فوقه ديالو. غير الله يفيق ان شاء الله. داير مع الدري مع 7:30، حيت قريب ليا العين 7 باش ندوزو في la visite technique، نشوفو الاجراءات ديالها راكم عارفين. ان شاء الله نمشيو نتكاتبو. ندوز مع الطريق غادي احسن باش دغيا نوصلو. تعطلت صراحة. وكما قلت لكم هذا هو اخر فيديو في هذا الموطور، ماشي في يوتيوب عاوتاني. اخر فيديو بهذا الموطور هذا، صراحة دوزنا به اوقات زوينة صراحة. سافرنا به، مشينا به لتارودانت، ضربنا به الفيراجات، خلينا فين مشينا. موطور تبارك الله، اللهم بارك. باش كيعجبك اي بلاصة تسمنو، الطيطوار، شي حاجة عالية، الحجر، انا معاك. تيقول لك consommation حتى هي خلاص تخليك تضرب الطريق، متبقاش تفكر في l'essence. واخا دابا كما كتشوفوا l'essence راه ولا غالي بزاف، ولكن مع هاد الموطور تبارك الله كتعيش اللحظة. كما قلت لكم غادي نبيع الموطور ديالي اليوم ان شاء الله. هادو معايا واحد الدري في الواتساب، كان غير واحد الصديق ديالي عطاني نمره التليفون ديالي وتواصل معايا. انا كيعجبني شي واحد اللي تيكون قريب لشي واحد اخر، شغل زعما كنعرفو، ماشي اي واحد نجيو نبيع ليه الموطور ديالو. الله يسر هاد الوقيته راه خيبت شوية وتبرزت الراس. نجي نشوف الموطور، نسي الموطور شحال دار من كيلومتر، لا هادي لا فهمتي. ملي كتجي كتشوف شي واحد كتعرفو صافي كترتاح، متبقاش مازال مسوق لداكشي. نمشيو ان شاء الله la visite technique كما قلت لكم. من تما ان شاء الله نمشيو للسيبير، حيت دابا ولات الاجراءات اخرى عاوتاني في مكاتبه. نمشيو للسيبير هو الاول، خارجين واحد الورقة فيها المعلومات كاملين ديال الموطور ديالي وداك الشيء، باش غنمشيو عاوتاني للمقاطعه يكيريزي ديك الورقة. وبقات دابا المقاطعة كتكاشف فيها وليتي السيبير. دابا المقاطعة حاجة وحده اللي كدير، كتكيريزي ديك الورقة اللي كيخرج لك من السيبير اللي فيها المعلومات كاملين ديال الموطور، وكترجع مول السيبير كي confirmer لك، كيخرج لك ورقة اخرى عاوتاني. هو ال plan ديالو. صافي ملي كيمشي السيبير كيخرج لك الورقة ديالك، كيبقى السيد يشري الموطور، كيمشي يدير الخيل ديالو مع الورقة ديال la visite، مع l'assurance، مع ديك الورقة ديال المكاشبه. صافي كيدفعها اقرب بوسطه ليه، كيعطي واحد الورقة وكياخذ النمرة التليفون ديالو. كدوز واحد شهر، شهر ونص maximum، الا تعطلات شهرين تيقولك، وكيصيفطوا لك message تيقول لك voilà راه carte grise ديالك راه خارج. داكشي طرا لي انا تقريبا شهر ما كاملاش كاع شهر وسيمانه عيطوا ليا. صافي مشيت خديت ال carte grise ديالي. غير هي حاجة وحده بس زوينة، كتاخذ ال carte grise ديالك زعما في واحد الوقيته اللي مزيانه، كتخرج من الخدمة وتمشي طرق البريد اللي حداكم، ماشي بحال ديك الساعة service des mails خاص تخرج من بين 12 و 2 وتسد ال service والروينه وهادي والزحام. هاد القضية زوينة الصراحة اللي داروا زوينة. السلام عليكم. واش ندخل الموطور لداخل؟ غندير la visite ديالو. علاش ما كيدوزوش؟ انا سولت واحد السيد انا قال لك شحال من موطور دوز. سولت واحد السيد انا شحال من موطور دوز. السيد اللي كيدوز الموطور كبار ما كاينش هنا، فهمتي؟ بغاو يدوزوك الدراري الاخرين حطوا شي عندهم. نسولو، مشى عندهم نسولو. ها؟ مشى عندهم نسولهم. الموتور ديالك. اش دا؟ ماشي زعما ديوان هذا، دوي في Maroc هذا. راني عارفو، حطوا شي الدراري، ما عنديش مشكل اولدي. الله يحفظك. الله يحفظك اخويا. ولدي شي حاجة لعيبة. داكشي اللي كاين. جينا د la visite technique، قال لك اسيدي ما كيدوزوش الماطر. كان وقع لهم شي مشكل، وقع لي شحال هادي مع شي موطور ولا شي حاجة ولا ما عرفتش. غنمشيو شي visite technique اخرى، قال لك كاينه القدام هنايا، شوفوها على الله شي هي. ضروري الاجراءات ديال الكاتب ديما كيوقع شي مشكل بحال هكا، اما في la visite technique، اما في شي بلاصة اخرى، كاين عادي دايزه دايزه عواشر. شنو نقول لكم، اللهم يسر وصافي، الله يسر الامور. ها هي هادي. وصلنا ليهم، ندخلو نسولوهم تا هما. نمشي نسولو. الحمد لله داز كلشي بسلام. داك السيد اللي دوزنا عنده الموطور، دا الاجراءات ديالو، شاف نويمرات، بيسرينا، kilométrage، شاف كلشي. قال لك الموطور ديالك راه اللهم بارك باقي نقي. قلت لي اصلا راه باينة موطور دوي في Maroc، راه ماشي بحال الموطور ديوانه ولا دوي في Maroc 2022. قال له ضاربه 7400 كيلومتر تقريبا، ما ضاربه والو، لان حنا يلاه غادي نتكاتبوا ان شاء الله، نكملوا الاجراءات ديالنا. ايوا اللهم يسر. الحمد لله كملنا الاجراءات ديالنا، كملنا كلشي داز هو هذاك، الله يسخر لمولاها. تا هو سيد الله يعمرها دار، ولد الناس مراكشي شليه بحالي. الله يسخر لك اخويا في هذا الموطور، وحتى حنا الله يسخر لنا في موطور جديد، راه ماشي هو اخر موطور، راه باقي ان شاء الله الخير ان شاء الله. تشوفوا الموطور جديد ان شاء الله في الفيديو الجاي. هادشي اللي كان في هاد la vidéo هذا، نخليكم مع هاد المواقف اللي دوزت في هاد الموطور هذا. صراحة اي واحد كيشري شي موطور كيربي عليه الكبده. نخليكم مع هاد la vidéo، تمتعوا ليا، تسنوني الفيديو الجاي. السلام عليكم.